السلام عليكم الحباب والصحاب، صباح النور صباح الخير. ان شاء الله نمشيو اليوم تبحروا في القنيطرة ونتمنوا تعجبكم تبحيرة وتعيشوها معنا ان شاء الله. انا خوتي لا رقدتوا معايا البال، ما تعرفش نعوم، غاديين مع الجوج هذا ما تيخرجوا عليا ولا الله اعلم، غاتحيط عليا معاهم. انا صابر، انا ما عندي ما نقول، قلت لكم في الاول كان غيخرجوا عليا هاد الناس، غيخليهم. مرحبا ان شاء الله نحضيو ما تخافش ما يغرقش ان شاء الله. شي كلمة صحابو الحباب، احنا ركبنا ان شاء الله شدوا الطريق نمشيو للقنيطرة نتبحروا ان شاء الله بحر مدينة، ونتمناو اللي بغى يجي ليه مرحبا به. هو خويا سيم غادي شادين الطريق ان شاء الله. يا سلام ما تحلش عيني. الصاد شفناو تبحيرة تكون زوينة وتعجبكم ان شاء الله. راك في الشاشة اخي موار الرئيس. مورو الفيديو اليوم ان شاء الله مازال كاين معاكم العجب المتعجب اليوم. ان شاء الله
كيف ما كتشوفوا معنا الاجواء القنيطرة نايضة، هذه حامضة وما غاديش واخا يحافظ ما غاديش تلقى المركوب هنايا والشتا بدات، هذه حامضة هنا بقينا هذا هو المشكل. هذه هي كيف ما كتشوفوا معنا الاجواء هنا نايضة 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 ديال بصح نايضة، اجواء نايضة. عفوا ذراعية هذه حامضة، ولكن اللي زوين فيها هاد القنيطرة كاملة ما بغايتش ما بغايتش السيناريو ديالها بوحدو علام ياك خويا.